المشكلة غتجلس مع des agences تقول ليه عطيني ال parcours ديال 4 سنين ديال ال bachelor كيفاش كيدوز، قسما بالله ما يجاوب. Vrai صاحبي، هادشي ما يجاوب، ما دوزش زعما expérience كطالب اصاحبي باش يعطيك enough information about studying in China as a for bachelor degree، فهمتيني؟ Expert ديال القراية في الشينوا صاحبي مطبوخه. الدراري في المغرب ما عارفيناش باش مطبوخه ديال بصح. هو الدور ديالنا خصنا نوفروا المعلومة الصحيحه، فهمتي؟ ديما هما اللي كيدوك عند اللغة هذه هي. حيت راه مربوحه عليهم مليار في المية صح. الدريه انا اللي سجلتها سجلتها فابور. علاش؟ واحد الحالة يرثى لها صاحبي، بنادم تيشوف راسو ما عنده والو، غيرجع المغرب وكاك. فهمت. قالت لي حنايا غيبقى معنا التتبع 5 سنوات، فهمتي؟ اش غيديروا في هاد 5 سنين؟ شوف الدري. راه المشكل في الدراري زعما ما كيفكروهاش logique. ترى كانوا شي وحدين وليد، ترى كيقولوا لبنادم نلقاو لك خدمة في الشينوا. اش راه حشومه اصاحبي، اش ما عجبتهاش المدرسه، ما عجبتهاش اسيدي، ما عجبها، ما فهمتش انا باش باغي اصاحبي. اش شكون كيدير هكا اللي ما قراش في la fac في المغرب؟ ما بغيتش بنادم واش كيتخيل اصاحبي في université في campus هنا. ما فهمتش، ما عجبتنيش المدرسه، كيفاش ما عجبتنيش المدرسه؟ ما فهمتش. الوكالات في المغرب كيقول لك جابوا لك université، سالات خدمتهم، دو في ال logique. اي université، الحوايج اللي كيتحكموا في la bourse، يعني ما بين المدرسة الرتبة ديالها مزيانه، ما بين المدرسة الرتبة ديالها طايحه، الحوايج اللي كيتحكموا في la bourse. الوكالات راه هدفهم ربح مليار في المية، هذاك راه business، باش هو يحرق وقته الا ما مدخلش ليه فلوس للاخر د العام. السلام عليكم خوت. المهم هذا الفيديو غيكون عبارة على بزاف ديال les parts، حيت صراحة الفيديو غادي يجي طويل بزاف، غادي نحاول نقسمو على واحد ثلاثة ولا اربعة ديال les parts. المهم في هاد ال part هادي غنحاولوا ندويو ان شاء الله على عام ديال اللغه، غنحاولوا نركزوا عليه اكثر باش نحيدوا هاد اللبس اللي كاين في عام ديال اللغة. Donc في اخر لحظة دوينا خويا ايمن، كنا دوينا على عام ديال اللغه، يعني واش تنصح بنادم به، واش مزيان ليه، واش هذا واش هذا. الحاجة اللي قلتي اخويا ايمن هو قلتي ان عام اللغة لا عرف الواحد يستغلو فراه غادي يمشي مزيان. دابا انا المشكل الواحد اللي تيبقى عندي السؤال، تساؤل، لان تنفكر حتى الطالب، شوف تيبقى عندي واش زعما الا جا هذاك العام ديال اللغة واش غادي يقدر؟ ما بغيتش، ما خصوش يوحل للراس، ما خصوش يوحل. راه كاين بنادم اللي رجع للمغرب بسبب ما لقاش مدرسه من مورا، ولا ما عرفش يدفع، ما عندوش المعلومه. انا كيجينا ديخ ما عرفش يدفع، يقدر يكون هو مزيان وما عرفش يدفع، يقدر يكون هو ما عندوش compétences وما قبلتوش المدرسة ورجع. ولا ما عرفش يختار المدرسة اللي غتقبلو ولا. يعني شنو واش يعاون l'agence عاوتاني؟ Agence دابا المشكلة agence هو بغى يخلص حتى هي كتردو، كتقول له عطيني 9000 درهم، بعض المرات ما كتلقاش لي مدرسه، ولا كيمشي عند l'agence تقول لي لا ما عندنا ما نديرو، دفع الراس، لانه هو فاش جا راه تيولي عنده المعلومه. عاوتاني كتلقاه تعطل صاحبي، ما دافع حتى شهر 5 6. يعني normalement خصو يبدا الدفع من شهر شهر 3 شهر 2 يكون صافي كاع اللي بغى بدا كيدفع، فهمتيني؟ ياك. اه. ولكن شوف كاين القوالب، les agences كيديروا القوالب. المشكلة غتجلس مع des agences تقول ليه عطيني ال parcours ديال 4 سنين ديال ال bachelor كيفاش كيدوز، قسما بالله ما يجاوب. Vrai صاحبي، هادشي ما يجاوبش، ما دوزش زعما expérience كطالب اصاحبي باش غير يعطيك enough information about studying in China as a for bachelor degree، فهمتيني؟ تقول لي expert ديال القراية في الشينوا صاحبي، واش كنشوف بنادم غير ما عارفيناش باش متبوخه. الدراري في المغرب ما عارفيناش باش متبوخه ديال بصح. غير كيسمعوا، غير كيسمعوا. كيسامعين اصاحبي. هذا هو الدور ديالنا، خصنا نوفروا المعلومة الصحيحه، فهمتي؟ كيبقى مثلا واحد agence في المغرب كتقول لك اخويا حنا غندفعوا لك العام ديال اللغه، ديما هما اللي كيديوك عام اللغة هذه هي. حيت راه مربوحه عليهم مليار في المية صح. دابا شوف باش ندويو في ال logique، راه كاينين الناس وكالات في المغرب الله يعمرها دار وكيديروا خدمة زويونه، فهمتيني؟ وكيتضطروا انهم يدفعوا مع اللغة حيت راه جاب الدري جا عندهم معطل بزاف، فهمتي شنو كنقول لك؟ كاين مثلا اللي كيشدوه كيجروه لعام اللغة بالعاني، هو دافع من شهر 2 3 تبقاو لي راه ما كاينش مدرسه، ما لقيناش حاجه، ما قبلاتك باش تدفعوا لي عام اللغه. واحد l'agence كتقول لي راه عندنا هذه الدريه، انا اللي سجلتها وسجلتها فابور. علاش؟ والله اخويا الا كان فهمتي بقات فهمتي زعما واحد الحالة يرثى لها صاحبي، بنادم تيشوف راسو ما عنده والو، غيرجع للمغرب وكاك. واه فهمت. قالت لي حنايا غيبقى معنا التتبع 5 سنوات، فهمتي؟ دابا هما هذيك 5 سنوات كيسحاب ليه ان راه غادي يدفعوا ليه ال bachelor. تتبع 5 سنوات. دابا واش كيسحاب لهم؟ كيسحاب لهم ان راه كيفاش غادي العام الجاي غتقول لهم دفعوا. هما تبعوا 5 سنوات، اش غيديروا في هاد 5 سنين؟ كيغني مع الوقت، فهمتي؟ كي زعما بحال زعما ال service تاع التتبع 5 سنوات، زعما شنو؟ ما فهمتش يديروا في هاد 5 سنين لا يبقاو تابعين فيها الدري. يسولوا فيه زعما لا بغيتي شي زيت العود من المغرب نصيفطها ولا كذا. يعني شوف الدري راه المشكل في الدراري زعما ما كيفكروهاش logique. هذا هو المشكل، حنا نقلبوا داك الامان. ترى كانوا شي وحدين وليد، ترى كيقولوا لبنادم نلقاو لك خدمة في الشينوا. يعني خصو يدير اي حاجة باش يشد عندك الطوفه. يعني دابا في الاول خصو يقول اي حاجه، دابا هذا هو المشكل، هذا هو اللي خصو يوقع. هادشي راه حشومه اصاحبي. دابا كان دارت تشبه 5 سنوات، والعام اللي موراه سالات عام اللغه، قالت لهم يلاه فلان دفعوا لي دابا ال major. دابا هي كتسحب لها راه غيدفعوا لي ال major حيت يقولوا لها فابور زعما. قالوا لها لا حنا ماشي. صراحة كاينه، كنعرف انا وكاله، ما بغيتش نذكر سميتها، وكالة كيديروا هاد ال service، كيدفعوا للدراري ديالهم فابور من بعد العام ديال اللغه. ياك. كاين، ولكن كل شيء مسكين من مغرفه واحده. ونفس هاد l'agence وصلتني واحد القصة من واحد الدريه، قالوا لي كيسيناو مع دابا دفعوا لها ماستر واحد، اسمع اسمع. ديال التتبع. والله 5 سنوات. اسمع اسمع اسمع، دفعوا لها ماستر ياك في الشينوا. دابا هي ما قراتش contrat، في contrat دايرين ليها الا مشيتي لل master chinois ما نعاودوش ندفعوا لك ماستر اخر. مشات، ما عجبهاش الحال، قلت لهم ما نخلصكم، عاودوا دفعوا لي ماستر نخلصكم. كان كدوي في transfert عاوتاني. اسمعني. وليد. Transfert راه صعيب هنا في الشينوا. دابا علاش هما دايرينها في contrat؟ يعني من الاول عارفين باللي انها كاين شي باش شوف باش يحميو راسهم، ماشي عارفين شي واش اختاريتي الشعبة ديالك في الماستر شنو بغيتي، واش صافي تفهم، صافي عرفتي شنو غادي تمشي دير. راه المشكل ديالك هذاك اصاحبي. كيفاش طلع كل الكرموس هبط، شكون قالها لك؟ واش فهمتيني؟ راك جاي لبلاد اخرى صاحبي، راه شينوا صاحبي، راه خاسر زبالة فلوس باش انك تجي اصاحبي، فهمتيني؟ صافي اتخذتي décision باش انك بغيتي تقرا ال major فلان فلانيه في الماستر، صافي لا رجعتها في هاد القاعه، خصوصا الشينوا okay، مثلا لا ما عجبتهاش المدرسه. كيفاش هاد ما عجبتهاش المدرسه؟ ما عجبتهاش اسيدي، ما عجبها، ما فهمش انا واش باغي يا صاحبي. اش شكون كيدير هكا اللي ما قراش في la fac في المغرب؟ دابا هما بحال كيعطيهم واحد الصورة زايدة شوية فاش كيجيو هنا كاين. متفق معك وليد، كيفاش هي ما عجبتهاش المدرسه؟ اصغر مدرسه في المغرب اكبر من مدينة اصغر مدرسه في الشينوا راه كبر من مدينة في المغرب. ماشي باش نوضح هاد القضية، انا ما بغيتش بنادم واش كيتخيل اصاحبي في université في campus هنا. ما فهمتش ما عجبتنيش المدرسه، كيفاش ما عجبتنيش المدرسه؟ ما فهمتش. تخيل انا ما عرفتش واش كيخربقوا ولا ندوي في اللون. راه والله شوف الوكالات في المغرب كيقول لك جابوا لك université سالات خدمتهم، دو في ال logique. اي université؟ غتشد ال dossier ديالك غتشوفو، كان مثلا ال dossier مأهلك انك تكون عندك مدرسه top top 100. راه الا جاتك واحد top 120 130 راه مزيان. ال dossier ديالك مأهل ما بين واحد 200 300 400، هاد كاملين هاد ال average اللي عطيت راه مزيانه. كاين بنادم كيقول لك القضية ديال ال dorm ما عجبنيش انا ال dorm. جايك هاد اللعيبة ديال ال dorm. دابا واش انا ال dorm، يعني طالب من حقه يسول يقول لك انا بسبب ال dorm ما عجبنيش في المدرسه، بسبب ال dorm؟ يعني شي دابا هذا هو المشكل دابا normalement. انا جاي كتقرا صاحبي، انا غدوز واحد 4 سنين ديال كل عام ديال ال dorm عندهم هنا في الشينوا هو انه أربعة الناس. 4 6. شنو هو راه 8، شنو هو راه 8. كندوي معاهم تيقول لي حنا راه 6 راه عندنا عادي في ال dorm. دابا المشكلة هو ان بنادم ديما تيقلب على ال université يكون فيها dorm single room ولا double room. شوف قلتها واقيلا، راه ما يمكنش تجمع واحد الحوايج ما كيتجمعوش، dorm مزيان، مدرسه مزيانه، في bourse مزيانه، راه ما يمكنش تجمع هادشي كامل اصاحبي، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ديال بصح. يعني كيبقاو جوج les choix، يعني تقدر تفلت عليك مدرسه انت اللي باغيها بسبب ال dorm ما تدخلش ليها. واه صح، شوف dorm اخويا راه في كاع الحال، انت راه كتقرا هنا، عارف الحياة ديال الواحد كيقرا في الشينوا كي كدوز، راه كتدخل ال dorm كتنعس كتفيق كتبقى النهار كامل برا. نديو في ال logique. تدخل تنعس. كتدخلها باش تنعس فيها. يعني فهمتي ال dorm كاين امكانية الواحد يكري برا؟ على حساب المدرسه. Voilà، الا ما كانش خصك يكون عندك des preuves انك على حساب المدرسه، كاين المدرسة واخا يكون عندك كاع les preuves اللي يخليوك تكري برا. يعني هذا ال dorm تيبان لك انت عائق؟ ماشي عائق؟ لا. يعني خص الواحد يتقلب. هي صعيبه، هي صعيبة انك تعيش مع واحد العدد بزاف ديال الناس في بيت واحد، ولكن الساط راه ما بان لي انا كيفاش؟ ليا بحال المدرسة لاحتني، هي دارت لي هذا ال dorm هذا فلان فلان، بحال دابا دري صاحبي كي يقول لك عم المدرسة لاحتني جابت لي هذا ال dorm هذا. راه باش الوكالة لاحتنا، راه الوكالة راه الخدمة ديالها كتسالي كتجيب لك admission scholarship، فهمتيني؟ نقطه رجع للسطر. باش تقول لي دور ما مزيانش هادي كاين مدارس من دورمات زوينين، المدرسة فين قريت انا كاين مدارس اللي لا، كاين المدارس واخا بعض الناس دور منقي، حسب province، حسب مدينه، حسب المدرسة واش قديمة بزاف ولا لا، فهمتيني؟ يعني هذا تيبقى ماشي مشكل، ماشي مشكل عاد كبروا. يعني الواحد خصو يتقبل الدار كما كان، ما قدرش يسكن يكري برا. كطالب راه مزيان لك تعيش في الدور ما صح. دارك شي دابا شحال كنخلص في الكرا. وغالبيا بالنسبة لل foreigners ما تيفوتوش لهم ربعه الدور. داكشي على حسب، شوف مدرسه صاحبي، على حسب المدرسة وصافي، على حسب المدرسة. الدور هذا راه موضوع بوه، ما يمكنش تعرف اصاحبي الدور بصح كي داير صاحبي ما عشتيش. كي دير تعرف واحد مثلا واحد 50 مدرسه، كيفاش تعرف كل مدرسه ال dorm ديالها كي دايرة؟ ما يمكنش. وبالنسبة la bourse يعني شوف الحوايج اللي كيتحكموا في la bourse، يعني ما بين المدرسة الرتبة ديالها مزيانه، ما بين المدرسة الرتبة ديالها طايحة، شنو هما الحوايج اللي كيتحكموا في la bourse؟ هنا عندك ال average ديال scholarships اخويا، راه la bourse كتبقى لك بين يدك، تقد تلقى طيح، تقد تحافظ عليها. باش انك تحافظ عليها هو كيفاش انك تحافظ عليها، كيكون بحال دابا كل مدرسه كتلقى عندها في international faculty ديالها كيكون واحد student union، واحد كيكون مكلف بال département ديال dormitory department، sport department، culture events department، خص تكون مخشش معاهم، كتبان لهم في ال office، فهمتيني؟ تلاحظ les activités ديالك، كيشوفوك ال Chinese ديالك improve ات، فهمتي؟ كتمشي عندهم مثلا بغا شي ورقة في الادارة تهضر معاهم بالشينويه، فهمتيني؟ كيديروك في بالهم، كيشوفوك avancé، كيشوفوك avancé، oui كيديروك في بالهم انك راك فهمتيني، راك improve يتي راسك، improve يتي راسك. خويا ايمن مثلا طحت في des cas ديال الدراري جاو معايا مثلا تيقول لك اخويا انا دافع مع وكالة، واحد كنحاول نناقش معاك داكشي اللي عشتو، دافع مع وكالة وش يديروا مع واحد الثمن، كتخرج على ال admission تيعطيوها ليها، كيزيدوا عليها في الاخر، تيقول زيدينا باش نعطيو GW. اش بالك في القضية؟ normalement بعدا على ما سمعت انا، لا بلاش على ما سمعت ولاو كيديروا معاهم des contrats، ياك في راسك القضية ال contrat اصلا كتحمي الوكالة ما كتحميش الطالب. واخويا راه تقد ت modifier ها باش تحميك حتى انت اصاحبي. بعدا ما تيقراش، واش دير بحال الدري اللي كنوصلوا معاه contrat. لا هذا المشكل مشكل في الدري، ماشي مشكل في الوكالة، المشكل في الوكالة، ولكن حتى الدري ديال المشكل ما قراش اصاحبي، المشكل فيها صاحبي. تقد ت modifier ديك ال contrat انكم ودرت معاك البخي فلان فلاني وهادي وهادي في هادي، صافي تهني راسك. هاي المشكل ماشي المشكل ديال الوكالة زعما، كاين المشكل في الدري اللي ما قراش. دابا نفرض كاع هاد les contrats، دابا انت راك تولي بحال مضارب مع الوكالة، واش دافع معاها شي فيها عطيها فلوس، وفي نفس الوقت محاضي منها ومضارب معاها وكتحمي راسك من شي حاجة هي ما يعني صافي تولي خصك غير تدخلك الشينوا ولا الا كان بحال هكا، يعني عمر غتشوف لك مصلحتك. راه شوف راك كدوي علينا وجي علينا، راه الوكالات راه هدفهم ربحي 100%، هذاك راه business، باش هو يحرق وقته الا ما دخلش ليه فلوس الاخر العام، فهمتيني؟ يعني في هذا ال plan هذا راه ديك ال contrat خويا ولا اختي اللي كدير مع l'agence سير قراها صح. هذا هو العواقب ديال les charges وكذا وهذا، يعني خصو يخرج المصروف ديالو في الاخر العام. كنتي ناقشتي مع واحد القضية ديال دوك الاثمنه ديال الوكالات، وكاع راه هضرت فيك انا، قلت لك راه raisonnable صاحبي، اش بغيتي يدير لك، فهمتيني؟ قلت لك راه raisonnable بالنسبة راه عنده les charges، عنده بيرو، عنده خدامه، عنده يعني كدي في côté business راه هو راه raisonnable داك الثمن، فهمتيني؟ ماشي بقاو طالعين واحد طالعين normal اصاحبي، ماشي ماكشي طالعين اصاحبي. مثلا دابا هو مثلا بحال بعض الوكالات شحال كيخرجها منك؟ كيخرج منك 2.5، 2.5 هذه سي 2.5، كاين كيخرج حتى 5. هو راه تيقول لك في الاول ماشي غتخلص هادشي، ماشي يقول لك غندير من بعد ما توصل معاك كيسمع معاك داكشي اللي بغيتي في الاول اصاحبي، من بعد كيدير فيك ما بغا، كتدخل عنده كيدير فيك ما بغا، فهمتيني؟ هو شوف كما قلتي لي القضية تاع كيدير معاك ثمن فاش توصل لل GW كيقول دخل عندي بشي حاجة عاوتاني زيدني قدا وقدا. على المشكل كلشي كيتحل، ما كيتحملوا الدري وهو اللي امره اللي درتي واحد ال contrat وما قريتيهاش لينا. دابا بعض المرات كيسولك الواحد تيقول لك الا فت 25 عام واش باقي عندي الحق نقرا bachelor؟ عندك الحق، ولكن ماشي في كاع les universités. كاين les universités اللي تيحكروا بحال ديالكم حتى علاش كتقبل؟ وباش تكون في راسكم هنا les universités كيموتوا على ال freshman students اللي يلاه تخرجوا. كيموتوا يعني. فهمتيني؟ تقبلوا على يعني باش تكون عندك واحد 25 عام وصلتي 22 عام عام ليهم فين دوزتي دوك oui فهمتيني، بعد 22 عام دايزه فهمتيني تقبلوها منك. 25 عام خص تكون عندك، تكون كنتي خدمتي في شي لعيبة work experience، فهمتيني؟ عندك شي لعبه. الا ما كانش عندك مع l'anglais، oui الا ما كانش عندك مع l'anglais مزيان، واش يمكن تقرا في الشينوا؟ انا خير دليل، جيت للشينوا في راس مالي فرونسي. ولكن دابا راه صعبت القضية، دابا ولاو des interviews، ولاو كيديروا معاهم من الاول، خصهم يشوفوا l'anglais ديالك كي دايرة. دابا صعيبة. بحال لي انا جيت كان عندي français، improve يت l'anglais ديالي فهمتيني، مع الدراري كنت تسمع l'anglais مفروض عليك تهضر ب l'anglais، خصك تهضر بها بز منك فهمتي. شحال اللي كانت قضية شوية مرخوض، دابا شوية دابا زيرو. راه الفيزا راه passeport تصويره ولا admission JW. دابا صعاب كتاخذ فيزا صح. دابا صعاب فهمتيني. دابا تزير هاد القضية صح، وكتزير غادا وكتزير بمعنى الكلمة. شنو هما الشروط اللي بغا واحد يقرا في المدرسة مزيان؟ قلناهم السؤال اللي فات، نقاط مزيانين، ال English certificate اللي مزيانه، TOEFL، IELTS، Duolingo، ثلاثة صافي. يعني بعض المرات تقدر حتى الواحد لما كتعطي نقطة مزيانه، بحال مثلا كتعطي 12 ولا هذا كان عنده TOEFL ولا IELTS مزيان كيطلع عليها، كتشفع عليه، كتشفع عليه. هما كيحترموا TOEFL ولا IELTS. IELTS و Duolingo هاد الثلاثة. تقول على الاقل عنده مع l'anglais مزيان غيفيدنا في المدرسة هذا. contacter معاه فهمتي. لا دابا تيطيحوا في دابا دهريس خصوصا في ال promotion ديالي هكا كيجيبوا دري ماشي غير مغاربة الكونغو فهمتيني، les pays francophones فهمتيني. حق الله يا خويا كنمشيو اللوب، انا كنت كنفهم شحال ان شاء الله كنت كنفهم، ولكن صعيب عليا communiquer، صعيب عليا ديك الساعة communiquer. دابا راه بخير فهمتي، راه شحال شديت l'anglais شي 3 شهور صافي وليت مسطط راسي، ولكن اللغة ما عمرك كتقول راسك صافي راه شديتيها. ال promotion ديالك راه 2017 شحال من عام داز؟ 7 سنين ولا باش نشرح لك اللغة ما عمرك غادي تقول راسك، ما عمرك غادي تقول على راسك راه شديتيها، عمرها تقول على راسك fluent، نهار كتحلم حاجة جديدة في اللغة. المهم انا كنت خدات مني l'anglais ديك الساعة 3 شهور 4 شهور ça va فهمتيني، صافي وليت كت communiquer. oui كنت ça va. mais انا جيت الصراحة جيت عندي مع l'anglais يعني فهمتي، انا ماشي غادي ندوي فهمتي، oui ن communiquer مزيان، ما عنديش مشكل. اذا راه ندخل تنقدم مع المغاربة. دابا هما ولاو كيطيحوا في هذا المشكل ديال ان تيولوا وحلو مع الدراري، تيدوي مع الدري ما كيفهمش. دابا ولاو كيفرضوا في ال interview تيكثروا الاسئلة غير باش يعرفوا الدري، باش يشوفوا واش كتهضر. oui خاص تكون كاع موجود ال interview، ولاو تيحاولوا يديروا قوالب واش عندنا شوية مع l'anglais، يعني ما كاينش مع l'anglais شي refuse وك، يعني باش ما يدوش هما مع حجره. هادو المدارس المتوسطة ماشي دوك المدارس طالعه، المدارس طالعه هذاك طالع عالم اخر، كيدوك على ال examination online، ولا حتى كتدخل حتى كتجي كاع الشينوا كدير واحد ال entrance examination، الا كانت مدرسه مزيره يقدروا ي refuse وك ترجع للمغرب، الا كانوا sinon غيبدلوا لك la bourse اللي كانوا عطاوك. يعني كل ما كانت المدرسة طالعه كل ما الشروط تكون اكثر، ولكن كل ما كتوحل فيهم حيت ماشي سوقهم فيك، عندهم ال foreigners اصاحبي ماشي سوقهم فيك، هما اصلا فهمتيني. ما بغيتيش تقرا انت كاين واحد اخر غيقرا. هادو هما الشروط راه باينين، مابقاش واحد يكذب. نقاط مزيانين، انا 10 عندي bourse complète شينوا ماريو، ما عندكش English certificate TOEFL، عندك فرصة ديالك في مدرسه واحدة اخرى فهمتيني. عندي اخويا جايب 12 11 13 10 10 0 1 فهمتي، ما تشرطش، ولكن عندك فرصة ديالك. ودابا المدارس صاحبي مثلا بحال مدرستي انا ما بقاوش يقبلوا قل من 11. هادشي اللي كنقول على الطالب، لا ماشي على الطالب، هادشي علاش كنقول للبنات باقي خويا عندك في باقي كتقرا في الباك وتدفع ما عندك باقي كتقرا، حيت كاين بزاف تاع الدراري مساكن كيطراو le trac وسط الامتحان stress ما كيديروا والو. فاهم ال certificat ديال شي ديالك في هذا المدرسة غتدفع بها فهمتي ال certificat of attendance، تخرج l'admission كاع قبل عندك نقطة مزيانه، على الاقل تاخذ واحد pré-admission ديالك كيف تخرج الباك ديالك تعطيه لهم فهمتيني. هادشي كنصح الدراري باقي خويا كتقرا في الباك تدفع ما عندك باقي كتقرا في الباك ما تعطلش. دابا خويا ايمن بغينا ندوي فهمتي الحاجة اللي بغيت نركز عليها معاك هو العام ديال اللغة. هذا عليه بزاف ديال التخلويط، بنادم ما عارفش اصاحبي. يعني مثلا تيقول لك امتى الطالب يقدر يدير عام ديال اللغة، في الحالة فين يقدر يديرها، واش انت تنصحو يديرها ولا ما يديرهاش، واش الا دارها غيستافد، بقى معايا، واش الا دار عام اللغة فاش غيدفع غيوحل في الدفع، واش خصو يخلص l'agence، واش وكثرت الاسئلة على عام اللغة. بعدا اول سؤال، واش هذاك عام اللغة كيتسمى année préparatoire؟ اول حاجة كاينه شي حاجة سميتها année préparatoire في الشينوا. يعني année préparatoire حنا كنعرفوا ديك classe prépa ديال sciences maths اللي كاينين. هذاك الشيء année préparatoire كاينه في روسيا، كاينه واقيلا في اوكرانيا. في الشينوا ما كايناش شي حاجة سميتها année préparatoire. يعني هذه مصطلح اخترعوه les agences. oui، اختاروه خصوصا العام اللي فات، وقيلا ما العام اللي قبل منه، العام اللي فات. لا. بعدا ما بقاوش كيبروموطيو العام ديال اللغة بحال ذاك العام، ما فهمتش. عندي واحد بالبال انا موضوع العام. انا قلبوني. خويا الطالب واختي الطالبه، راه الا عرفتي تستغلوا راه في صالحك 100%. تستغلوه واش وعام ما حدك يلاه دخلتي الشينوا عام، وما كاينين دراري تبارك الله عليهم، بحال واحد كان دراري كنعرفهم تبارك الله عليهم، راه 6 شهور امبروفاو Chinese ديالهم واحد الدرجة ما يمكنش. ولكن كنقول ال average راه واحد عام صعيب عليك انك تشدها، فهمتيني؟ شنو نقول لك، عام ديال اللغة الا عرفتي فهمتي، يعرفوا الدراري يستغلوه راه في صالحهم مليار في المية. ولكن اخويا الا كنتي عارف راسك شنو باغي دير ورا الباك ديالك وانت باقي في الباك، مشيتي وعطيتي ال dossier ديالك بكري في شهر 3، في شهر 4، وقال لك لا لا غدوز العام ديال اللغه، عارف اخويا راه هذا الضروري. راه دارك صغيده حافظ. مشكلة. فهمتيني علاش؟ حيت العام ديال اللغة هدف ربحي les agences مليار في المية، مليار في المية. دابا راه السيناريو اللي كيوقع دابا، انا اللي ما فهمتوش ديال les agences هو ان مثلا انا agence، انت جاي عندي بغيت 你好。好了好了，我们来了，我们就找边现在。我们8点钟就下去走了。好了，谢谢。 قلت لك مثلا انا agence، انت باش تعرف واش l'agence compétente ولا لا، واش قادرة تجيب les admissions ولا لا، جا عند اخويا ايمن، انت غتقول لي انا غنجيب لك، انت هو الطالب، شنو بغيتي دير الميزة؟ راه باش تفهم، راه شوف، راه l'agence فاش كتمشي تجلس معاهم راه كيسمعوك اللي بغيتي باش يشدوك. كيسمعوك اللي بغيتي. كيسمعوك داكشي اللي باغي تسمع. voilà، عطينا خويا frais dossier، خلصني frais dossier، عطينا خويا الوريقات اللي خاصك تجمع، طا طا طا، واحد جوج ثلاثة اربعه، عطيهم ليا، صافي سير واحد شهرين غنجاوبوك. كترجع مورا واحد شهرين، ام راه فلان دفعتو ليا، دفعنا لك هادي وهادي، راه حتى المدرسة ما بغاتش تقبلك وما دافع لك والو. هادشي علاش كامل باش اللي كيديوك عام اللغه. حيت هذا انا ما تنقولش عام اللغة ما مزيان. شوف، كاينين وكالات اللي كيدفعوا للناس عام اللغة وكيدفعوا للمدرسة اللي بغى يدير فيها major، هو ما كتكون في هذيك ال major. يعني الدري الا ما تقبلش من مدرستو ما قبلاتكش، مدرستك ما قبلاتش، يعني راه المشكل فيك، درتي شي صداع نوضتيها، فهمتيني؟ كاين شي حاجة فيك ما يمكنش في l'agence. كاين des agences كيديروا هذه الخدمة، هذه خدمة زوينه، فهمتيني؟ ولكن اغلبية راك عارف. يعني هو كيجي شي اللي كيدير تيقول لك خويا ما قبلتش المدرسه، عندك حل واحد اللي بغيتي ندير انا préparatoire. انت كتشوف راسك حطيتي واحد 3500 درهم ولا 4000 درهم. تضيع فيها، كتقول اللهم صافي. هادو قصص عشتهم انايا، توحل فاش كيسالي عام اللغة ما تعرفش شنو يدير. كاين اخويا المشكل في الدراري اصاحبي، واش ما كتلقى contact agence عاوتاني ولا بدا كيدفع على راسو حتى لشهر 5 شهر 6، واش ماشي مريض هذا؟ مشكلة في الدري اصاحبي. طراو لي هاد لي كامل، جا عندي شهر 7 قال لي خويا انا عام لغة انا وبغيت ندفع المدرسة فلان فلانيه، واش باقي له؟ قلت له اخويا انا المدارس اخويا راك خدام معاهم كانوا دايرين deadline 30 نرجعوا 24. انا دخلت باغي par hasard باغي نشوف باش ندفع لواحد الدري، تيقول لي هبطنا ال deadline 24. علاش؟ حيت كان الضغط. صافي خداو داكشي اللي بغاو، خاص بنادم يدفع بكري اصاحبي. دابا انت كتنصح بعام اللغه؟ كنتي عارف اخويا راسك اش باغي من الباك، ما كنصحكش به. كنتي عارف اش غدير، سير نيشان ما يجي. اللغة ما عمرك كتعلمها في شي قسم، ما عمرك كتعلمها. تعلم من راسك. من راسك، ولكن تحتمت عليك عام اللغة ولا تعطلتي في الدفيع، هنا تعطلتي راه عندك عام اللغة. دير اخويا عام اللغة ديالك واستغلوا حق الاستغلال، فهمتيني؟ ديروا استغلوا، عارف كيفاش تستغلوا. خليني من داك كيبروموطيو، دير des contacts في ال business، des contacts ديال صحاب لوزينات. اجي انت هضر في ال business كدوي بزاف، ما عارف انت les types de contrats، تعطيه شيك ما عارفش، ما عارفين والو اصاحبي، يعني والو، يعني والو والو. هاكي حنا عارفين حنا الشباب باغي يديروا الفلوس بالزربه في المغرب، كيجي بروموطيو لك هنا l'entrepreneuriat، تبيع وتشري تصيفط السلعة للمغرب، كيبروموطي لك هكا واللعيبه، لان ما عارف والو، فهمتيني؟ بصح ما عارف والو. شنو真的吗？真的，8点。